بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أمين الله في أرضي وحجته على عبادي، أشهد أنك حادت في الله. السلام عليك يا أمين الله، يا أمين الله في أرضي وحجته على عبادي. السلام عليك يا أمير المؤمنين، أشهد أنك جاهدت في الله حق جهادي وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وألزم عداك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة للسوابغ الآلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك والهة والسبل الراعبين إليك شاعرة وأعلام قاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فاسعة وأصوات الداعين إليك الصاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بكى من خوفك مرحومة والإغاثة لمن استغاث بك موجودة والإعانة لمن استعان بك مبذولة وعداتك لعبادك موجزة وزلل من استقالك مقالة وأعمال العاملين لديك محفوظة وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وعوائد المزيد إليه واصلة وذنوب المستغفرين مغفورة وحوائج خلقك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك موفرة وعوائد المزيد متواترة وموائد المستطعمين معدة ومنائل الظماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي وقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي فاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي مناي وغاية رجائي في مطلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي، اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن آذانا وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا وأضحض كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير. السلام عليك يا أمين الله في أرضي وحجته على عبادي، أشهد أنك حادت في الله. السلام عليك يا أمين الله،
يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وألزم عداك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة للسوابغ الآلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك والهة والسبل الراعبين إليك شاعرة وأعلام قاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فاسعة وأصوات الداعين إليك الصاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بكى من خوفك مرحومة والإغاثة لمن استغاث بك موجودة والإعانة لمن استعان بك مبذولة وعداتك لعبادك موجزة وزلل من استقالك مقالة وأعمال العاملين لديك محفوظة وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وعوائد المزيد إليه واصلة وذنوب المستغفرين مغفورة وحوائج خلقك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك موفرة وعوائد المزيد متواترة وموائد المستطعمين معدة ومنائل الظماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي وقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي فاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن آذانا وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا وأضحض كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. أشهد أنك حادت في الله. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وألزم
أعداك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة للسوابغ الآلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك والهة والسبل الراعبين إليك شاعرة وأعلام قاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فاسعة وأصوات الداعين إليك صاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بكى من خوفك مرحومة والإغاثة لمن استغاث بك موجودة والإعانة لمن استعان بك مبذولة وعداتك لعبادك موجزة وزلل من استقالك مقالة وأعمال العاملين لديك محفوظة وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وعوائد المزيد إليه واصلة وذنوب المستغفرين مغفورة وحوائج خلقك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك موفرة وعوائد المزيد متواترة وموائد المستطعمين معدة ومنائل الظماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي وقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي فاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن آذانا وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا وأضحض كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير.